السلام عليكم ورحمة الله، عاملين إيه؟ يا رب تكونوا بخير وكده وبصحة وسلامة. النهارده بقى جاية لكم بيوم جديد وفيديو جديد، وبقى لي يومين ما نزلتلكوش، وحشتوني بجد بجد، وحشني كومنتاتكم ولايكاتكم. هنسمي كده النهارده بقى بسم الله، ودخلت بقى المطبخ طبعا بعد سحلة اليوم الصبح. وصلنا للغدا، خلاص ودينا الولاد وجبنا الولاد من المدرسة والدروس دخلت بقى في مرحلة الغدا. النهارده بقى انا عايزة اقول لكم صينية البطاطس دي هي الملكة بتاعتنا النهارده، هي اللي عليها الفيديو كله النهارده. تعالوا نعمل مع بعض احلى صينية بطاطس. هقول لكم الاول يعني عملت ازاي صينية البطاطس، وبعد كده هرغي معاكم. قطعت كده حلقات البطاطس، لا تقطعيها تخينة قوي ولا تقطعيها رفيعة، يعني وسط كده. والسر بقى معايا النهارده هو مش سر يعني، بس انا بحب اعملها. احط كده جزرايه متقطعه، بتديها تسكيره كده، بتخليها مسكره، وبتخلي صينيه البطاطس بتاعتك احلى ودايبه وحاجه كده تحفه. وقطعت كمان فلفل وبصل، مرضتش بقى اجيب لكم التقطيع، قلت كده اخش في الفيديو على طول. وعصرنا كده الطماطم. اهم حاجه تحطي بعد ما تقطعي التقطيع بتاعك الجميل، تحطي التوابل وتدعكي كده صينيه البطاطس بالتوابل بتاعتك، عشان تاخد كل كده، تكون متبهره كويس، وتاخد الطعم، وتاخد التوابل كده يعني تطلع لك طعم حلو من الاخر، يعني تطلع طعم حلو. الملح والفلفل وبهاراتك وكزبره كمون. عايزه تحطي مرقه دجاج، بس طالما الواحد يعني عامل شوربه، بفضل ان انا احط من المرقه اللي انا عاملاها، علشان ما يبقاش مضر كده ايه على صحتنا يعني. عفوا رجعت لكم تاني، ما يبقاش مضر للصحه يعني. انا بقى لما بتنزل على النار وبحط كده شفشق الطماطم، بقوم مزوده من الشوربه بتاعه الفراخ او اللحمه اللي انت عاملاها. بتزودي كده كبشتين شوربه، بتديها طعم طبعا. وايه، احنا طابخين بقى، ناخد من الشوربه اللي احنا عاملين عليها. هنعمل طبعا صينيه بطاطس، يبقى شويه رز بالشعريه متدلعين. هنعمل احلى شويه رز بالشعريه. وبرده الشعريه والرز بالشعريه مش اي كلام كده، ليه تكات برده وحركات. علشان الشعريه بتاعتك تطلع لون واحد، حطي شعره من الملح، هتديكي اللون الشعريه كله يطلع معاكي واحد وانتي بتحمريها. وبعد كده هتنزلي بالرز بتاعك، وهتشوفي بقى باقي الفيديو. عايزه اقول لكم بقى، امبارح زي ما كاتبه لكم كده في العنوان، نيمت جوزي من غير عشاء. هو مش نيمته بقى من غير عشاء، مش بمزاجي، انا كنت عامله العشاء والحمد لله. بس يقول له هو ايه، جه لقاني نايمه. فهو لما بيجي يلاقيني نايمه بقى بيكسل يغرف اساسا. هو نعم، شوفوا شيف واقف طول اليوم على رجليه، بس لما بيجي خلاص انا عايز كل حاجه قدامي. فحسيت كده الصبح ان هو زعل ان انا سبته ونمت. فقلت لا، ده انا لازم بقى اراضيه النهارده، لازم اراضيه بصينيه البطاطس اللي بيحبها. هسيبه زعلان يعني الراجل؟ لا طبعا. فالنهارده بقى قررت كده اراضيه وادلعه واعمل له ايه اكل بيحبها. فصينيه البطاطس هو بيعشقها. انا عايزه اقول لكم، لما جوزي بيتخاصم انا بصالحه بصينيه مسقعه. والله الرجاله دول غلابه والله. لازم تفوتي ولازم تعدي، الست لازم دايما تفوت وتعدي، عشان الدنيا ايه تبقى تمام. رغم ان انا حطيت له الصبح فطار، خد فطار معايا يعني. بس برضو كده حسيت ان هو كل شويه يقول لي نمت امبارح وسبتيني، نمت انا جيت من الشغل لقيتك نايم، ما رضيتش اقلقك، ما رضيتش اصحيك. قلت له كتر خيرك، كتر خيرك يا حبيبي، ما رضيتش تصحيني. والله كنت تعبانه قوي، كنت تعبانه ومش قادره. انتي بقى بدل ما تقومي تشدي قصاده، لا لطفي الجو، قولي كلمتين حلوين، لمي الموضوع. واحدة تانية بقى ممكن تتقمص وتلم بقى الدنيا. انا ما بحبش كده. انا كنت الاول قماصة بصراحة، كنت الاول بتقمص من اقل كلمة يقولها لها تقمص. مع الزمن، مع سنين الجواز، بقول لكم الواحدة تفوت على قد ما تقدر، يعني زي ما بتعامل ابنك عامل جوزك. شوفي يعني، يمكن جوزك دي يعني ساعات دماغهم بتبقى صغيرة عن ابنك كمان. انا هروح هلبس في الفيديو ده انا عارفة. أه فربنا يخلونا يا رب كده. فالنهارده بقى قررت ان انا هدلعه. فعملت بقى النهارده كده صينيه البطاطس مع الملوخيه. بس بقول لكم بامانه بامانه بجد، بعيد عن الهزار، فعلا الرك فعلا على ست البيت. انت اللي هتحافظي على بيتك، وانت اللي ممكن تخربي الدنيا يعني بجد.
مع ايا كان الظروف عشان بس في ستات هتختلف معايا وهتقولي لا بيبقى في رجاله صعبه. ايوه هي كل الرجاله صعبه، يعني كلهم تحس ان هما ايه بيدققوا على حاجات وتفاصيل اللي انت ممكن بتضايقك بمعنى اصح. بس يعني الكلمه الطيبه صدقه من الاخر، يعني الكلمه الطيبه صدقه، وحاولي تفوتي وحاولي تكبري، وبنستحمل وبنعدي. وعلى فكرة بيقدر وبيشيل الحكاية دي، الراجل بيقدر قوي لما انت ما ترديش، لما انت ما تبقيش الند بالند، لما انت تبقي عاقلة كده وبتفوتي. هيجي في مرة، لا يعني هيجي في مرات مش مرة بس، لا الست دي بتعديني، الست دي بتستحملني، الست دي بتقدرني. فأحلى حاجة تبقى في ما بينكم مودة ورحمة وتقدير، وانت تحسي بغلطك كده بسرعة لو انت أهملتي في حاجة. لا ما تقعديش تقاوحي وتقولي طب ما انا مش عارف ايه، طب وانا هلاحق ايه ولا ايه، هو انا مش عارف. لا قولي له حاضر من عينيا. الكلمة الحلوة يا جماعة والله بتلين الحديد، يعني بتلين الحجر بمعنى صح. بصوا بقى الملوخية وجمالها، بجد عايزة لايك على الملوخية. انا ملكة الملوخية في عيلتي، كل ماما تبقى خلاص محضرة الملوخية وهتشها، ادخل انا عليها تقول قومي والله ما حد هيتشها غيرك. فالروك برضو قال ايه، النية الصافية يا جماعة النية الصافية كده ونيتك حلوة كده وبتعملي الأكل بحب، هيطلع الأكل منك ليه شمخة زي ما بيقولوا. فتفضلوا كده معانا بقى الغدا النهاردة وطشة الملوخية. والملوخية بقى المصري لا يعلى عليها، الملوخية المصري مفيش كلام بعد كده. فبألف هنا والشفا عليكم. ويلا بقى اللي محتاره في الغدا النهارده تقوم تعمل ايه، نزلت لكم الفيديو بدري اهو، تقوم تعمل صينيه بطاطس بقى وملوخيه، وربنا يسعدكم كلكم. عايزه بقى اللايك وتعليق الحلو، وما تنسونيش بدعواتكم الحلوه، الدعوات ثم الدعوات، وربنا يا رب يحسن ما بين ايديكم. كده بقى الطشه بقى عشان تطلع مظبوطه بقى معاكي، طبعا التومه. ونسيت اقول لكم الشوربه تحطوا فيها حته تومه وشويه كزبره ناشفه، بتدي طعم جدا. وتظبطي الملح بتاعك قبل ما تحطي الملوخيه. وكمان التكات اللي عايزه اقولها، اللي بتظبط الملوخيه برضو نص مكعب مرق الدجاج. هنا بقى الطشه اشهقوا معايا انا بصراحه انا بقول بسم الله وانا بحطها، يعني ما بشهقش بس بقول بسم الله، تطلع زي العسل. فهي دي بقى التكات اللي في الشوربه اللي تطلع لك الملوخيه بتاعتك حلوه، وما تبقيش مزوده الشوربه قوي ولا منقصه الشوربه قوي. هتاكلوا كده احلى شويه ملوخيه وبالف هنا على قلوبكم يا رب. معرفش ليه الملوخيه بقى الخضره دايما تعمل معايا رغوه كده من فوق، بس هي ايه، بيقولوا ده عادي يعني، هي بتروح اصلا اول ما بتهدى الملوخيه بتروح. وهنا بقى منظر الصينيه بعد ما خرجت من الفرن بقى، بصوا الحلاوه والجمال والطعامه. وهنا الفراخ بقى طلعتها برضو، كنت مغديه الولاد بقى قوي عشان خلاص بيناموا مش قادرين يستحملوا اصلا لبعد العشاء عشان باباهم، طلعت لهم كده منابهم واكلتهم. وبرضو خدوا من البطاطس بس قبل ما تخش من الفرن. وكده خلاص بختم الفيديو معاكم، واتمنى يكون الفيديو عجبكم، فضفضه واكل النهارده. واشوفكم في فيديو جديد، مع السلامه.